Let's go. هلا حوادث، شلونكم واحوالكم؟ اليوم معاكم فيديو جديد وحلقة جديدة من منوعات رقية وآدم. طبعا احنا مشتاقين كلش هواية وآسفين على طول الغياب. اول شي اللي ما مشترك اللي يشترك، اللي اول مرة يعني يشوفني، وضغطوا like، ضغطوا like، نريد لايكات هواية. مو آدم ايش قد نريد نوصل؟ نوصل 200 like. اي 200 200 200. okay. وما تعال مشتاق لكم كومة. وش اسمه، دوسوا الجرس حتى ينزل لكم كل شي عندنا جديد. واليوم فكرة التحدي، قبل لا نبدي فكرة التحدي انه ماما سوت لنا عصير صحي. صدق احنا ما ندري شنو هو، صدق يعني صدقونا ما ندري شنو، وهسه راح تجيب لنا اياه ونذوقه. okay يلا يلا هنبلش بالفيديو. مرحبا اصدقائي، اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد بعد الانقطاع. هذا الفيديو الفيديو يحتوي على مشروب كلش صحي، يتكون من الخضار والفلفل والبصل والثوم، وهنا بذور الكتان، وهنا بذور الرشاد، وهنا من الحبة السوداء ولبن. طبعا احنا راح نسوي تحدي، راح نسوي العصير بدون ما نقول رقية وآدم، ونعطيهم اياه يشربوه، نشوفهم يشربوه او لا، ومنو اللي يفوز. واذا شربوه طبعا هو كلش مفيد للجسم بصفة عامة، للكبار ولا للصغار. يلا نبدي، خلينا نسوي. حطيتي اللي تحت. أنا أكيد ما أحبه لأن أنا سبع من طيب. ترى حتى لو مو طيب، عفوا علي أريد أصبه حتى لو مدينة ماي وإن تصبح. حتى لو مو طيب أي شيء. السطلة السطلة هاي السطلة حتى ناكلها. يا تريدون اختنا ما تريدون ما تحكي، تريدون شو اسمه نشربها كله، نحط like. الله يخليكم، الله يخليكم. Let's go. شباب مو طيب، بس في النهاية لازم أشربه. التحدي مو شربوا المي، شربوا العصير. علقي فد شي، شنو طعمه؟ لعب النفس. ما أقدر أشربه. أحسن شباب بس المي نشربها. هذا حد المي. وقف وقف، أحسن يا هو يشرب أسرع ما هو فايز. مو طيب، يلعب النفس. يعني قطرة قطرة اشرب احسن نص العصر. أنا شو اسمه ما عجبني هواي، بس ناس يعجبهم وناس لا، أنا ما عجبني. وش اسمه احنا قالوا لنا هن الشربة كله ياخذنا المدينة مائية ماي، أكيد يعني يعرفون شو اسمه، أكيد يعرفون إنه إحنا ما راح نشربه، فقالوا هيك. لازم يعني يا شباب يا بنات شلون نشرب هذا؟ ماكو يعجبه يعجبه ما يعجبه ها هي. أنا اسمي علي لازم أشربه. ما أشربه. شو أسوي؟ شنو طعم؟ طعم نصيب. أخذ أنا مي. أنا شربت قطراية ما عجبني طعمه. شو قولي لنا شنو يتكون؟ شو تحسين طعم شنو؟ طعم نعناع. نعناع وخيار. نعناع وخيار. أنا ما ذقت، بس حسيت طعمه مو طيب وبس عفته. بس صح موجود نعناع، صح نعناع و يمكن بصل، إيه ريحة البصل و ما أعرف بعد. هاي نعناع وبصل وبس. يلا ماما اجي دورك، قولي شنو المكونات؟ ليه ما تقولي؟ please. بوقي شوية. no no no، ماني حلوة طعمه. انت سابع. يلا. مو طيب مو طيب مو طيب. الدم ما يسويها صدق عشان ما كمل. شو صار؟ أنا اللي خليت. وين فايز؟ شباب ما فايز، ما فايز، ما فايز. خاصة خاصة موز. يا معودين لو تحدي من المي أحسن. هسه راح نعرف شنو المكونات. واو! أني متفاجئة. أنا شربت ثوم. المكون الثاني. استغفر الله. أني بس هم طيب. حرقي. لا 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 أنا شفت بس واحد، طبعا أصدقائي من كانت تسوي بس واحد هو هذا. طبعا أنا عرفت موجود هذا، والله عرفت. حتى أنا هذا شنو هذا؟ لبن؟ هذا طلع مو لبن. لبن. يلا ما عندنا مشكلة ويا اللبن، نحبه. عالم تبغ. أنا عجبني اللبن بس ما عدا الثوم ما أحبه. أنا أصلا الثوم أنا منه ما ماكله. أنا مرتين طبعا ما أكل من هذا. بصل ما ريحته مو طيبة وهم طعمه مو طيب. هو نعناع مو طيب. ما أحبه أنا، ما أحبه ما أحبه ما أحبه. ما حد فات بهذا التحدي بس آدم يعني نفس نقطة تعتبر، بس يعني مرة هنسوي تحدي ثاني ولا ما فزنا نخسر. وفكرة التحدي ما راح أقولها، خليها مفاجأة. فكرة التحدي تكون مني. شنو رأيكم؟ باي. آدم، وانت عندك فكرة تحدي لو لا؟ اي عندي. okay، يعني هنخلي فكرة التحدي مالتي ومالته مفاجأة. bye.